هو من الألوان اللي حظها قليل شوية، والحقيقة استخدامها قليل، وده بسبب إنه صعب تنسيقها مع درجات كتير من الألوان التانية. اللون الوردي. السلام عليكم ورحمة الله، معاكم محمد سامي. كلامنا النهاردة عن اللون الوردي أو اللون البينك، وأحيانا بيقولوا عليه روز. نصيحتي في الدهانات للون الوردي إنك تدهن حائط واحد بس في الغرفة، بلاش كل الحوائط. ممكن باقي الحوائط مثلا في الغرفة تكون درجات مختلفة من نفس اللون، بس بلاش درجة واحدة. احنا بنحاول ننقذ اللون من الأزمة اللي بيعاني منها، ورغم كده فهو لون بيضيف سعادة وبهجة لتصميم الغرف. ممكن كمان في الغرفة نحط قطعة بنفس اللون اللي هتستخدمه مثلا الحائط، مثلا كرسي أو قطعة خشبية أو لوحة فنية يكون فيها نفس اللون. طبعا هيكون مناسب جدا جدا لغرف الأطفال وبالأخص البنات. تصدق ان من جمال اللون ده المطاعم نفسها بدأت تحس ان الناس بتحبه، فخلاص بدأت تزود الديكورات الداخلية بتاعتها باللون الوردي. حتى ادوات المطعم نفسها بقى فيها لون وردي. ولو اتكلمنا عن عالم الموضة، مصممين الازياء بيستخدموا الالوان بذكاء شوية، لا شويتين، وبشكل يجذب فئة كبيرة من الناس حتى لو مش بيحبوا اللون، وعارفين كويس قوة الالوان وازاي انها بتلعب دور كبير عشان تعبر عن افكار ومفاهيم معينة. عملوا ايه بقى مصممي الازياء؟ عملوا حاجه جميله جدا، نقلوا اللون الوردي من مجرد لون بيمثل رمز الطفوله وبالاخص للبنات، الى لون قوي جدا يقدر ينافس باقي افراد العائله اللونيه. وفكره ان اللون يكون مرتبط بالسيدات فقط او حتى الرجال فكره عفى عليها الزمن. اللون دلوقتي مناسب جدا للسيدات والاطفال حتى الرجال. بالنسبه للون بيتناسب جدا مع اللون الابيض ولمسات من اللون الاخضر او حتى اللون الاحمر، قطعة ديكورية أو حتى لوحة فنية ويكون فيها لمسة من اللون الأخضر مثلا، حلو جدا. وحلو جدا كمان مع اللون الخوخي أو اللون البرتقالي الخوخي. بالمناسبة ممكن نرجع للحلقة بعد الفيديو ونشوف طريقة تكوينه. يلا بينا نشوف طريقة تكوين اللون الوردي ودرجات اللون الوردي. هنشوف أكتر من درجة، وزي ما احنا متعودين هنستخدم البلاستيك الأبيض. يلا بينا. طبعا هنستخدم بلاستيك أبيض، 100 جرام من البلاستيك الأبيض، وهنستخدم مركز اللون الأحمر. هنشتغل على 5 سنتي، نضيفهم بالتدريج ونشوف درجات اللون الوردي. هنبدأ في الأول بإضافة نص سنتي عشان نشوف أفتح درجة من اللون الوردي. ونقلب كويس. طبعا مهم جدا انك تقلب كويس علشان تضمن توزيع اللون. دي اول درجة معانا. هنضيف تاني نص سنتي من اللون الاحمر، مركز اللون الاحمر. دي تاني درجة. هنلاقي ان في فرق طفيف، لكن الحقيقة في فرق. نضيف تاني نص سنتي. انا بضيف بالتدريج عشان اوري حضراتكم تكوين اللون عامل ازاي وتحسوا معايا اللون. اهم حاجة انك تقلب كويس. دي الدرجة التالتة. تعالوا بقى نزود شوية ونضيف سنتي كده.
الدرجة الرابعة. نضيف كمان سنتي. كل ما هنزود المركز كل ما تركيز الدرجة اللونية هيزيد معانا. ونضيف اخر جزء سنتي ونص ونشوف الشكل عامل ازاي. ودي اخر درجة من اللون الوردي. دي الدرجات اللي عندنا اللي كوناها النهارده، لكن ممكن نكون اكتر من كده. زي ما قلت لحضراتكم انا بتحكم في الدرجه اللونيه عن طريق زياده تركيز اللون. ادعو الله اني اكون وفقت في نقل المعلومه لحضراتكم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا كويس والحلقه عجبتكم. لو حضرتك اول مره تابعنا ما تنساش تعمل سبسكرايب، ولو بالفعل متابعنا فمش هوصيك شير ولايك. اشوفكم على خير ان شاء الله الحلقه الجايه. السلام عليكم.